السلام عليكم، مرحبا بكم الخوت. الجديد اللهم بارك، كيف ديما اللهم بارك. هاد المرة مع la marque HP الغنية عن التعريف، gamme professionnelle HP EliteBook. هاد المرة مع 830 G6 ماشي G5، موديل 2019، اللهم بارك. العموريه كامله، caméra، clavier rétro-éclairé، les ports اولا المنافذ كاملين متوفرين، port USB 3.1، port اخر USB 3.1، HDMI، port réseau RJ45، port ديال dock station type C و port ديال la charge، وهذا port jack. بالنسبة لهذا الموديل فكيجيب ال config التاليه: i5 8 génération، كيجيب 82 ل 50 U، كيجيب 1.6 في ال pros، كيطلع حتى 3.9 في التوربو. بالنسبة la taille d'écran 13 3 full HD، شي حاجة IPS. بالنسبة les claviers rétro-éclairé. بالنسبة للنقا فما نهضروش عليه، النقا ديال PC très très bon état. كيجيب matière de production aluminium protège-liège، شي حاجة robuste وديال الخدمة و slim ورقيق. ال quantité فراها كاينه كيف ما كتشوفوا.